الكلام غلط، او احيانا بنبقى حابين نفهمه غلط. الاثنين، يا احيانا بنفهم الكلام غلط وده يبقى يعني سوء في الفهم، واحيانا بنبقى فاهمين صح بس نأوله غلط. انا امبارح ما كنت بتكلم على الشعارات اللي كانت بتطلع على الشركه اللي هي كانت هترعى نادي الزمالك، واتصور استاد مصر كان له دور عظيم، او كان استاد الاولمبياد، في ان هذا الامر لا يتم. ولما جبنا الاستاذ عاصم خليفه مدير وكاله الاهرام وراجل فوجئ بهذا الحوار، ودخلنا خبير اقتصادي واتكلم معاه على الهواء، او خبير اعلانات تسويق واتكلم معاه، كان دورنا الاقوى في ايقاف هذا التعاقد مع كل الاحترام لهذه الشركه. فاحنا امبارح وانا بتكلم ده انا بخلص لك الماتش خالص. يعني جمهور لما يفهم، بس ما يحب يفهم، انا بقول لحضراتكم بيبقى فاهم بس هو عايز يعمل موضوع. ده انا امبارح وانا بتكلم على ان بعض الناس بدأوا يتريقوا على الفيسبوك ويقولوا كذا وكذا، ده انا بخلص لك على الجيم، بخلص لك على فكرة امكانية التعاقد. وبالتالي ده انا بنجدك، انا بكلم دلوقتي جمهور نادي الزمالك، ده انا معاك، ده انا واقف معاك. انا مش بقول لك ده انا يعني بستجدك في الحوار، ولا انتوا عارفيني وحافظيني خلاص، عرفتوا شخصيتي اكتر مني. انا لا استجدي احد، واطلاقا ما عنديش مشكله مع حد اطلاقا، وكلمه الحق بنقولها بما يرضي الله. فانا امبارح وانا بتكلم ده انا بخلص لك على الموضوع عشان تيجي لك شركه جديده تبقى انت راضي عنها، ما تديش فرصه لحد اللي هو يقعد يتريق ولا يعمل ولا يسوي، يعني اذا حبيتوا تفهموا يعني. المهم خلاص في شركه تكييف محترمه جدا وشركه دهانات محترمه، مع التاكيد ان الشركه اللي كانت هتتعاقد محترمه جدا جدا جدا، ولكن هو احنا دمنا خفيف فما نديش فرص يعني لحاجات زي كده.